Hello. درسنا اليوم Unit 2 Lesson 6 My School Lunch. غذاء مدرستي، يعني الأكل اللي أخذه وياي للمدرسة. شنو غذاء مدرستي؟ Listen, say and find. عندي هنا بالصورة lunch box، صندوق الغذاء. هذا صندوق الغذاء اللي أخذه وياي للمدرسة. شنو بيش؟ راح أخلي بيش، راح أخذ وياي a sandwich, an apple, some water, a cake, a banana. خدنا في الدرس السابق استخدامات ال A والآن، متى أضيف ال A متى أضيف الآن. راح نراجعها بهذا الدرس بصورة سريعة. قلنا كل ما يجينا بداية الكلمة حرف علة هنخلي آن. حفظنا حروف العلة والحروف الصامتة نضع أمامها A. A sandwich. apple تبدي بالحرف A نضع أمامها آن. كل شي نشرب شو نحط قبله؟ صم. كل شي نشربه شو نحط قبله؟ صم، مثل ما تعلمنا سابقا. راح نشوف هنا دينا جاي تقول على اللانش بوكس اللي عندها listen, look and read. استمع وانظر وقل. In my lunch box في صندوق غذائي. في صندوق غذاء دينا شنو؟ There is هنالك a sandwich. وش خلينا قبل الساندويتش؟ a sandwich. an apple a تجي قبلها an and a banana. شوفوا b حرف صامت خلينا قبله a banana. a cake خلينا قبلها a لأن السي حرف صامت. and some water لأن الووتر من الأشياء احنا نشربها قلنا خلي قبلها some water. يمي يعني شي طيب أو لذيذ أو فرحانة بيه. راح ناخذ سؤال جديد ويانا. ما شو تريد أو تريد هذا الشي. نقول له تريد شو تريد. خلينا نشوف شنو سأل الرجال. Do you want a watermelon؟ هل تريد الرقيق؟ do you want يعني هل تريد هذا الشي؟ do you want a watermelon؟ خلينا نشوف هنا. هادي شوف يريد رقي لو ما يريد. no thank you. إذا ما نريد شو نقول no thank you. وإذا نريد كريم يريد رقي شو قال له؟ قال له yes please. خلينا نسأل سؤال ثاني. do you want a banana؟ نشوف إذا ما نريد banana شو نقول؟ no thank you. وإذا نريد شو نقول؟ yes please. ناخذ سؤال ثاني عن الأبل. do you want an apple؟ فشو نقول إذا ما نريد؟ نقول no thank you. وإذا نريد أبل شو نقول؟ yes please. هذا سؤال مهم. do you want زين. خلينا نشوف العائلة وين راح تروح. راح يروحون راحوا للمطعم. راحوا للمطعم شو نطوهم the menu. المنيو يعني شنو؟ يعني قائمة الطعام. يعني عندنا مجموعة أكلات نطونا إياها اللي موجودة بالمطعم. شو اسمها قائمة الطعام؟ اسمها the menu. المنيو. هذا المنيو يتكون من بيتزا، سوب، ووتر، كوفي، ميلك، آيس كريم، كيك، ساندويتش. هنشوف داد راح يسأل كل واحد بيهم ويشوف شنو يريد ياكل. بدأ أول واحد سأل دينا. قالها دينا what do you want؟ شنو تردين؟ what do you want؟ ايش تاكلين؟ زين خلينا نشوف دينا ايش راح تاكل. دينا I want a sandwich. شوفوا دينا شو اختارت a sandwich. الايس كريم شو نحط لها؟ نحط لها an ايس كريم. زين خلينا نشوف بعد منو راح يسأل داد. اجا داد سأل مرة ثانية. سأل منو؟ سأل زاك. قال له what do you want زاك شو تريد؟ خلينا نشوف زاك شو يريد. السوب قلنا كل شي نشرب شو نقول قبله؟ some. قال زاك some soup and a sandwich.
ساندويتش. قلنا الساندويتش نخلي قبلها A ساندويتش. خنشوف دات سأل منو بعد؟ سأل كريم. خنشوف كريم شو يحب ياكل. قال what do you want كريم؟ شنو تحب تاكل كريم؟ خنشوف كريم شو يحب. كريم I want a pizza and an ice cream. وآخر واحد سأل هادي. سأل هادي do you want هادي what do you want هادي؟ شو تريد هادي؟ هنشوف هادي شو يريد. what do you want هادي همين راد سوب. السوب قلنا شو نحط قبله some soup and a pizza. راح نجي هنا look and see. انظر وقل. ها صورة منو؟ صورة دينا. دينا شو رادت تاكل؟ I want a. خنشوف دينا رادت a ساندويتش وان ايس كريم. هما مطين A فالان نحط وراها الساندويتش لو الايس كريم. ايس كريم قبلها ما نخليها. فراح نخلي اول وحدة منو الساندويتش. I want a sandwich and an ice cream. خنشوف ها صورة منو؟ صورة كريم. كريم شنو راد؟ بيتزا وايس كريم. مطينا كريم I want an. البيتزا قبلها ما نحط an فما يصير نكتب اول وحدة. فشلون راح نكتب اول وحدة؟ نكتب الايس كريم. I want an ice cream and a pizza. شكرا لكم.